بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. سورة القمر سورة مكية، وهي من سور النذر. قال تبارك وتعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر. بهذا الاستهلال في بداية هذه السورة بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة محذرا من يوم القيامة. اقتربت الساعة يوم القيامة. سميت بالساعة لأن لها ساعة محددة حددها الله تبارك وتعالى يوم خلق السماوات والأرض، وأنها لها ساعة محددة ستأتي. اقتربت، واقترابها أن هذا القرآن نازل على محمد صلوات الله وسلامه عليه، وهو علم الساعة، هو آخر رسول، ليس بعده نبي صلوات الله وسلامه عليه. وبقيت هذه الأيام عمر أمته هي هذه الأمة المقفية التي تأتي في آخر الأمم، لا أمة بعد ذلك. ولذلك هذه الساعة أصبحت قريبة بهذا الاعتبار أن هذه آخر أيامها. والنبي يقول: بعثت أنا والساعة كهاتين، وجمع بين الوسطى والسبابة، وقال: بعثت في نفس الساعة صلوات الله والسلام عليه. اقتربت الساعة وانشق القمر، آية من آيات الله تبارك وتعالى أجراها الله تبارك وتعالى للنبي محمد صلوات الله والسلام عليه في مكة، عندما طلب منه الكفار أن يأتيهم بآية على صدقه كما كان للرسل السابقين، علما أن الله تبارك وتعالى قد أعطى النبي صلى الله عليه وسلم من الآيات العظيمة الدالة على أنه رسول الله حقا وصدقا. وأعظم هذه الآيات هذا القرآن الذي تحدى الله تبارك وتعالى به العرب فصحاءهم وبلغاءهم أن يأتوا بسورة مثل سوره إن كانوا يكذبون هذا النبي الكريم صلوات الله والسلام عليه. ثم كل الشواهد والدلائل كلها قائمة، بل كل البراهين والآيات قائمة على أن هذا رسول الله حقا وصدقا صلوات الله والسلام عليه، فإنه أخبرهم بغيوب سابقة لم يكن يعلمها، وكانت كما أخبر بها ما عند أهل الكتاب من أخبارهم. أو لم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ثم بالغيوب المستقبل التي أخبر بها وقعت كما كانت. ثم إن هذا النبي لم يكن على علم بأي شيء من هذا الدين الذي جاء به قبل أن يأتي به، وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون، بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. لكن طلبوا آية، قالوا: هات لنا آية مثل ما جرى على يد الرسل السابقين، فأراهم الله تبارك وتعالى القمر. قالوا: انظروا إلى القمر، هذا القمر الذي هو في وقت بدره كتلة واحدة من الضوء، فإذا بهم يرونه ينشق القمر
فتكون فلقة على أبي قبيس وفلقة على جبل آخر قريعان في يعني الطرف الآخر، ورأوا ديت بين هذه وهذه، ولكنهم قالوا سحرنا محمد، يعني هذا سحر. وقالوا بعد ذلك طيب إن كان يسحر أهل مكة فانتظروا السفار الذين يأتون من الخارج. فلما أتى السفار قالوا نعم رأينا أن القمر انشق في هذه الليلة الفلانية وأصبح على هذا النحو، فقالوا سحر مستمر. هذا يعني لم يسحر فقط أهل مكة، وإنما سحر يعني أعين كذلك من هم خارجها. اقتربت الساعة وانشق القمر، آية من آيات الله تبارك وتعالى لأهل مكة، لكن كما قال جل وعلا وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وإن يروا آية يعني كهذه الآية من آيات الله تبارك وتعالى، وهذه المعجزات الخارقة التي لا يمكن يعني أن يفعلها إلا الله تبارك وتعالى، يعرضوا عن الحق وعن الدين عن الإيمان ويقولوا سحر مستمر، ويقولوا للنبي سحر مستمر، يعني أن النبي يعني قد يعني سحرنا وسحر أعيننا بسحر مستمر دائم، كل يوم يأتي بشيء يسحرنا به. ويقولوا سحر مستمر. قال جل وعلا وكذبوا واتبعوا أهواءهم. كذبوا الحق، التكذيب هو رد الصدق والقول عن الصدق إنه كذب، فاتهموا النبي بأنه كاذب وأن هذا الذي أتى به كذب، فكذبوا الحق الذي جاءهم من الله تبارك وتعالى. واتبعوا أهواءهم، اتبعوا أهواءهم، ما يحبونه وما يشتهونه، والإنسان إذا اتبع ما يشتهيه وما يحبه وما يتراءى له هوى، هذا هوى لأنه يهوي بصاحبه. واتبعوا أهواءهم في كل شيء، في عقائدهم هوى، قالوا بأن الملائكة بنات الله، قالوا بأن الله يعني خلقنا ورزقنا وهو مالك السماوات والأرض لكنه لا يستطيع أن يعيدنا مرة ثانية. كل هذا إنما قالوه بأهوائهم وبظنونهم، لا علم عندهم في هذا، وإنما يتبعون ما يحلو لهم وما يتراءى لهم وما يتخيلونه بالظن والتخمين. واتبعوا أهواءهم. قال جل وعلا مهددا وكل أمر مستقر. كل أمر له يعني لا بد أن يكون له مرسى واستقرار. وأمر الله تبارك وتعالى أوامر الله تبارك وتعالى أخبر بأن هناك يوم قيامة، هناك يوم قيامة، هناك حساب سيكون الحساب، هناك عقوبة لهؤلاء الكفار، هذا أمر من الله تبارك وتعالى، ستكون هذه العقوبة. يأتي الوقت الذي ينفذ الله تبارك وتعالى يعني وعيده، وكذلك وعده سبحانه وتعالى، سينفذ الله تبارك وتعالى وعده. كل أمر من الأمور التي يعني حكمها الله تبارك وتعالى وأمرها الله فإن لها وقت خلاص تستقر، تأتي ديت. يسألونك عن الساعة أيان مرساها متى ترسو ومتى تأتي قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. فكل أمر له وقته، لأن الله تبارك وتعالى قد جعل يعني مواقيت وجعل كل شيء بآجال، فكل أمر سيستقر وسيأتيه مكان استقراره مكان حدوثه. وكل أمر مستقر. ثم قال جل وعلا ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر. ولقد جاءهم مما أنزل الله تبارك وتعالى ومن الأنباء الأخبار العظيمة، أخبار إهلاك الله تبارك وتعالى للأمم المكذبين قبلهم، قوم نوح وهود وصالح وقوم فرعون، أتاهم من الأنباء ما فيه مزدجر، يعني ما في هذا مزدجر زاجر يزجرهم. الزاجر هو الرادع الذي يمنع الإنسان عن فعل يعني القبيح وعن فعل الخطأ وعن الوقوع في الضلال. أتاهم هذا الذي يزجرهم عن الكفر وعن الضلال، ولكن لم يزدجروا بهذا، أخذوا هذه الأنباء وألقوها خلف ظهورهم. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة من الله، قول محكم بليغ يصل القلب، لو كان القلب يعي ويفقه، وبالغ مبلغه في الإيضاح والبيان وفي الزجر، لأن فيه تخويف عظيم وفيه ضرب للأمثال وفيه إيراء لما يعني سبق من إهلاك الأمم السابقة. حكمة بالغة. ثم قال جل وعلا فما تغني النذر.
فما تغني النذر عن هؤلاء المجرمين الصادين الذين يعني غشيت أعينهم الغشاوة وقفلوا آذانهم عن سماع الحق وطمست أبصارهم. ما تغني النذر عن الكافر الذي كفر على هذا النحو، فإنه لا تغنيه نذارة مهما جاءت من نذارة، لا تغني. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. فما تغني النذر أي لهؤلاء الكفار الذين أصموا آذانهم عن سماع الحق وأعموا يعني أبصارهم، عميت أبصارهم عن رؤية الحق. حكمة بالغة، فما تغني النذر فتول عنه يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر فتول عنهم اتركهم. التولي هو الابتعاد، يعني ابتعد عنهم، يعني لا تعاقبهم على هذا، عقوبتهم من الله تبارك وتعالى. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. الداع إسرافيل النافخ في الصور، ملائكة الله تبارك وتعالى عندما يزجر الكفار عندما يخرجوا من قبورهم إلى محشرهم، والكفار إلى مهلكهم إلى النار. يوم يدعو الداعي أي من ملائكة الله تبارك وتعالى إلى شيء نكر، شيء منكر كثير النكارة بما فيه من الشدة والعذاب الأليم والشديد والنكار الذي ينزل بالكفار في هذا اليوم. فشيء فيه من نكرته ما وصف الله تبارك وتعالى من دع الكافر وزجره وسلسلته وضربه. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق، يعني أنهم سيلقون من العذاب الشديد المنكر شيء هائل جدا. يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. خش عن أبصارهم، الخاشع الذليل بصره ذليل، يعني لا يستطيع أن ينظر أمامه ولا ديت، وإنما يعني منكس رأسه من الذل والمهانة ومن العذاب الذي ينتظره الذي أمامه. يخرجون من الأجداث، يخرج هؤلاء الكفار من الأجداث، جمع جدث، والجدث اللي هو يعني القبر. يخرجون من الأجداث من قبورهم، سمى أجداث بالثاء أو جدث، سمي العرب جدث من باب إبدال، أحيانا يبدلون الفاء ثاء. يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، يعني عند خروجهم وانتشارهم في الأرض كمثل الجراد الذي ينتشر، أي من كثرته. هذه حال صورة من صور خروج الناس من قبورهم ليوم القيامة. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. المهطع المسرع، يعني يسرعون إلى الداعي الذي يدعوهم، سر إلى هذا الاتجاه فيسير إلى هذا الاتجاه دون أن يراجع يعني الداعي والداعي من الملائكة. مهطعين إلى الداع مسرعين له، تعالوا إلى هنا، فيسرعون يعني في سيرهم إلى حيث يدعوهم الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. يقول الكافرون عند مشاهدتهم لهذا اليوم على هذا النحو هذا يوم عسر، يعني أنه في غاية العسر والعسر الشدة، أنه يوم شديد عسير كما قال تبارك وتعالى على الكافرين غير يسير، مو سهل، لأنه لا فرجة فيه. ما يفرج على الكفار بعد يعني يخرجوا من الأجداث ثم يلقوا شدة بعد شدة إلى شدة إلى شدة إلى شدة إلى النار التي هي أشد الأمر. فهذا أمر كل أموره بالنسبة للكفار عسرة. يقول الكافرون هذا يوم عسر، فهذا تذكير من الله تبارك وتعالى ونذارة منه سبحانه وتعالى إلى هؤلاء الكفار المعذبين
الذين أعذر الله تبارك وتعالى إليهم بالآيات. اقتربت الساعة، إنذار. انشق القمر، إنذار، آية من آيات الله تبارك وتعالى. ولكنهم مستمرون في كفرهم وعنادهم، وأن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، وكذبوا واتبعوا أهواءهم. قال جل وعلا: وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء، أخبار العظيم التي نزل بها هذا القرآن، ما فيه مزدجر، حكمة بالغة، لكن فما تغني النذر عن هؤلاء المجرمين المعاندين. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر، خش عن أبصارهم، أذلة، بصرهم ذليل، يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع، يقول الكافرون هذا يوم عسر. بعد هذه المقدمة العظيمة الشديدة البليغة في بيان النذارة وفي تخويف الله تبارك وتعالى عباده مما ينتظر المعاندين والمكذبين، قال جل وعلا: كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. هنا بدأ شرع الله تبارك وتعالى يضرب الأمثال في السابقين الذين كان لهم نفس منحى الكفار العرب الذين لقوا هذا الدين بالتكذيب والإعراض. يبين الله تبارك وتعالى لهم طريقة أسلافهم، وكيف أيضا أهلكهم الله تبارك وتعالى. قال: كذبت قبلهم قبل هؤلاء العرب المكذبين قوم نوح. أول رسول أرسله الله تبارك وتعالى إلى أهل الأرض، فكذبوا عبدنا. كذبوا من؟ عبدنا، عبد الله تبارك وتعالى نوح عليه السلام. وكونه أنه عبد الله لا بد أن يكون صادقا أمينا، فهو عبد الله سبحانه وتعالى المنسوب إلى الله. فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون، قالوا عن نوح أنه مجنون. وازدجر أنهم زجروه، والزجر هو التعنيف السب والردع، وأرادوا أن يردعوه عن تبليغ رسالة ربه، وقالوا له: لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. انظر زجرهم له، وهو التهديد بالقتل. قالوا: إن لم تنتهي عن دعوتنا فإنك سنرجمك، لتكونن من المرجومين. فهذا عبد الله تبارك وتعالى رسوله، أرسله إليهم برسالة يدعوهم إلى الله تبارك وتعالى، ويقول لهم: استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا، قد خلقكم أطوارا، ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا، وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا، والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا، والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. مع هذه الدعوة الكريمة الواضحة، وأنه يدعوهم إلى ربهم، يقول: أنا جئت أدعوكم إلى ربكم لتعبدوه وحده سبحانه وتعالى، وفي عبادتكم لله تبارك وتعالى وحده طريق سعادتكم في الدنيا والآخرة. فالأرزاق التي ينزلها في الدنيا من عنده، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، وكذلك ما ينتظرهم في الآخرة. فهو ربهم سبحانه وتعالى. جاء نوح ليسوق العباد إلى الله تبارك وتعالى بهذه الدعوة الكريمة، ولا يريد منهم شيء. قل لهم: ما أريد منكم لا أن تعطوني أجر على هذا، وما أسألكم عليه من أجر، ويا قوم لا أسألكم عليه مالا، إن أجري إلا على الذي فطرني، أفلا تعقلون. ولكنهم مع ذلك قالوا مجنون. كان تفسيرهم هذا أنهم قالوا مجنون وازدجر. قال جل وعلا: فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. فدعا أي نوح ربه سبحانه وتعالى وقال: رب إني مغلوب، غلبت. وذلك أنه قد حصر من قومه وهددوه إن لم ينتهي عن ما يقول وعن دعوتهم إلى الله تبارك وتعالى قتلوه، واختاروا للقتل الرجم. قالوا: لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين.
فلم يكن له بعد ذلك سبيل إلا أن يلجأ إلى الله تبارك وتعالى. ليس له قوة، ليس له منع أن يدفع عن نفسه، ليس له أن يقهرهم، فلذلك عاد إلى ربه سبحانه وتعالى ودعا الله تبارك وتعالى وقال إني مغلوب فانتصر. يعني فانتصر لعبدك، أنا رسولك وأنا عبدك، انتصر لي من هؤلاء المجرمين. قال جل وعلا ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. وانظر سرعة الإجابة، سرعة إجابة الرب تبارك وتعالى له. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا. فلما دعا ربه سبحانه وتعالى وأن ينصره في التو واللحظة جاءه الأمر الإلهي. قال ففتحنا، قال جل وعلا ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. أبواب السماء فتحت بماء منهمر، مطر ينهمر يعني يسقط يعني بشدة وبقوة. وفجرنا الأرض عيونا، كذلك أمر الله تبارك الأرض أن تخرج يعني الماء من باطنها، ففجرت عيون. تفجر الأرض، تشق يعني قشرة الأرض وتنفجر عيون ماء ديت، فأصبح الماء ينزل من السماء وماء ينبع من الأرض. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. التقى الماء النازل من السماء والمتفجر من الأرض على أمر قد قدر، قد قدره الله تبارك وتعالى بمقادير معينة يخرج حتى يتم. فلم يترك جبلا يعني في الأرض إلا غطاها، ما ترك أي جبل إلا غطاه في الأرض، كما قال نوح لابنه لما قال يعني وهو هارب ولم يرضى أن يركب مع يعني أبيه والمؤمنين، ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين، قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قالوا لا، ما حركب معكم، سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، خلاص أرتفع على قمته ولا يصل الماء. فقال له نوح لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. هذول فقط أصحاب السفينة فقط قالوا لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. ثم قال جل وعلا وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. فكانت تسير كذلك مع هذا الماء العظيم في لجة هائلة، والله يقول وهي تجري بهم السفينة في موج كالجبال، أي من ارتفاعه. فالماء أجراه الله تبارك وتعالى على أمر الله تبارك وتعالى، يقول قد قدر، قد قدره الله تبارك وتعالى، أولا قدرا ومقدارا ووقتا، كل هذا أمر سار بمقادير الرب تبارك وتعالى. فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر. وحملناه أي نوح عليه السلام والذين آمنوا معه، وقد أمره الله تبارك وتعالى أن يحمل فيها من دواب الأرض ومن حيواناتها من كل يعني صنف من أصنافها ونوع من أنواعها، ذكر وأنثى زوجين. حملناه على ذات ألواح، وذات الألواح اللي هي السفينة، ودسر، دسر اللي هي هذه العوارض التي تكون في السفينة، والألواح التي تكون يعني بجوارها. وكأن هذا فيه يعني بيان، انظر يعني أسباب الرب تبارك وتعالى. فهذه التي لها ألواح ودسر اللي هي السفينة، سفينة من الخشب، ولكن الله تبارك وتعالى حماها وحفظها في هذه اللجة العاتية وفي هذا البحر يعني المتلاطم من ماء نازل من السماء وماء صاعد من الأرض. كيف تحمى؟ تحتاج إلى شيء عظيم هنا، لكن الله تبارك وتعالى حمله فيها سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. قال بعد ذلك وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا، أن الله تبارك وتعالى أجراها وهو ناظر إليها سبحانه وتعالى، والله ناظر إليها، فهي تجري بحفظه سبحانه وتعالى، تجري بحفظ الله تبارك وتعالى وتحت بصر الرب جل وعلا. قال جل وعلا جزاء لمن كان كفر. هذا الذي صنعه الله تبارك وتعالى بهؤلاء المجرمين عندما أغرقهم على هذا النحو ودمرهم على هذا النحو وأنجى عباده المؤمنين، جزاء للكفار، جزاء
أي عقوبة مساوية ومجازية لما يعني ارتكبوه من الإجرام والكفر وردهم رسالة الله تبارك وتعالى، جزاء لمن كان كفر. ثم قال جل وعلا: قيل لمن كان كفر، يعني لنوح الذي كفر به، كفروا بأنه رسول الله تبارك وتعالى. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. ولقد تركناها أي تركنا يعني هذه السفينة آية من بعده تبقى للناس لينظروا. إن هذه سفينة نوح التي أنجى الله تبارك وتعالى فيها، آية من آيات الله عز وجل، أنجى الله تبارك وتعالى فيها نوح ومن بعده ومن معه وأهلك الباقي، فتركها الله تبارك وتعالى، ما تركها آية لتكون للأجيال التي تأتي آية من آياته سبحانه وتعالى. ولقد تركناها آية أي هذه السفينة التي يعني حمل الله تبارك وتعالى فيها نوح ونجاه، علما أنها ذات ألواح ودسر. ثم قال جل وعلا: فهل من مدكر. فهل من مدكر سؤال يراد به يعني التوجيه وتوجيه النظر ولفته إلى أن يتذكر الإنسان من ضرب هذه يعني الأمثال، من بيان ما كان من شأن الله تبارك وتعالى مع هؤلاء القوم. فهل من مدكر أي يتذكر ويفهم عن الله تبارك وتعالى ويعقل عن الله وتقوم عنده الذكرى لهذا الأمر العظيم الفظيع، وأنه إن سار على خط قوم نوح كان هلاكه كما أهلكهم الله تبارك وتعالى، وعاقبته كما عوقبوا به، وإن سار على خطى يعني نوح عليه السلام فإن هذا إلى النجاة في الدنيا والآخرة. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. ثم قال جل وعلا: فكيف كان عذابي ونذر. شديد والله، سؤال يراد به التقرير. فكيف كان عذابي ونذر، يعني كيف كان عذاب الله. عذابي نسب الله تبارك وتعالى هذا العذاب بالغرق لقوم نوح إليه سبحانه وتعالى، ونذر ويعني نذارتي لهم. كيف كانت نذارة الله تبارك وتعالى؟ كانت نذارة صادقة، كما أنذرهم الله تبارك وتعالى وقعت النذارة ديت. وعذاب الله تبارك وتعالى كان شديد، فهذا ليقول العبد عند ذلك: والله قد كان شديد، قد كان شديد عقوبة الله تبارك وتعالى لهؤلاء. فكيف كان عذابي ونذر. ثم قال جل وعلا: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا، يسر الله تبارك وتعالى هذا القرآن بأن أنزله بهذه اللغة العربية المبينة، وبهذا البيان وبهذا الإيضاح وبهذا الإحكام، ليستطيع أن يفهم عن الله تبارك وتعالى كل من له عقل وله وعي وله فهم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون، قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. فهو قرآن عربي ما في أي عوج، ما فيه أي أمر مغلق عن الفهم وملتوي ومعقد بحيث يصعب فهمه، بل قرآن ميسر لكل من أراد أن يتذكر وأن يفهم عن الله تبارك وتعالى. ولقد يسرنا القرآن للذكر ليتذكر من يتذكر به فهل من مدكر. سؤال، دعاء من الله تبارك وتعالى إلى الادكار وإلى الاتعاظ وإلى الاعتبار. فهل من مدكر من كلام الله تبارك وتعالى. هذه ما ذكره الله تبارك وتعالى عن قوم نوح، ثم ذكر الله تبارك وتعالى من جاء بعدهم عاد فقال: كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. نأتي إلى هذا في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.